اذا نمشيو تاني نشوفوا هاد ليكزيرسيس هذا ديال مازال مستمرين في لي ديمونستراسيون لوجيك. بون 1 اللي هو السؤال montre que quel que soit ou bien pour toutes a et b appartiennent à r carré, ça veut dire que a et b ce sont des nombres اللي هما réels. c'est bien. a et b appartiennent à r carré يعني a ou b اعداد حقيقيه. a carré plus b carré égale à 0 qui implique que a égale à 0 et b égale à 0. C'est bien. Donc هذه بغينا نبينوا باللي a أس 2 بلس b أس 2 كتساوي 0 راه هي اللي امبليك كو a كتساوي 0 اي b كتساوي 0. واخا على بركة الله الا خدينا دونك كيما شفنا في التمارين اللي سبقوا كنطالقوا نحاول نطالق من هنا ونوصل لهاد النتيجه هذه. دونك الا وصلت لهاد النتيجه هذه صافي ديك راني جاوبت السؤال ديالي. سي بيان. قلنا حنا قلنا a carré plus b carré اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا 0. هذه الا خديناها حنا غير من باب باش نعرفوا a carré شحال كتساوي اللي هي a لو بيسونس 2 كتساوي لنا هي موان b أس 2. سي بيان. الا خدينا غير بحال هكا قوس حنا نأطروه بحالها موان b أس 2 دونك الناقص ما داخلش. مزيان ناقص ما داخلش. حنا اون سي كوا اون ولا اون سي كو فين ما يكون لا بويسونس نومبر اللي هو بير يعني الاس عدد زوجي كيكون سوبيريور او ايغال 0. مزيان. وشنو جاوبنا هنايا؟ اي شنو صلنا ا لو بويسونس دو 2 ايغال موان بي كاري. مزيان. دونك a كاري بلس b كاري ايغال 0 علاش دينا هاد a كاري اش كتساوي هي موان b أس 2. مزيان. كنعرفوا باللي عدد أس عدد زوجي كيكون موجب او ايغال 0. وهنا شنو بينا في هاد المرحله هادي؟ بينا باللي a كاري كتساوي لنا موان b كاري. ها هو ولا لنا دابا يولي لنا عدد الا خدينا هذا موجب ودخلنا عليه ناقص يولي عدد سالب. مزيان. دونك شنو غتعطيني هادي؟ دونك a كاري مالو a أس 2 supérieur ou égal à 0 et شنو عندنا a أس 2 كتساوي موان b هو ولا لنا a أس 2 aussi inférieur ou égal à 0 car نجيستيفيوها car a أس 2 نجيستيفيو هادي car a أس 2 كتساوي موان b أس 2. هاد الناقص راني كنهضر عليها ما داخلاش مع هاد الأس دونك اللي خرج هنا ندخلو عليه الناقص يولي سالب. باغ سويت مزيان. دابا يمكننا نستنتجو بون شكون هو العدد اللي هو كبر من او يساوي 0 وفي نفس الوقت هو اصغر من او يساوي 0. كاينه واحد هو الزيرو. الزيرو اكبر من او يساوي 0 وكذلك الزيرو اصغر من او يساوي 0. اتفقنا؟ دونك a أس 2 كبر من 0 او يساوي سوبيريور او ايغال و a أس 2 انفيريور او ايغال. وانا كنعرف عدد واحد هو اللي كبر من 0 وصغر من 0 في نفس الوقت اللي هو 0. صافي من غيره ما كاين حتى شي عدد. سي بيان. دونك هنا باغ سويت يعني انطلاقا من هذا الشيء هذا كنقولوا باللي a أس 2 كتساوي 0. علاش؟ حيت a أس 2 سوبيريور ايغال 0 و a أس 2 انفيريور ايغال 0. كاين عدد واحد اللي ممكن يكون سوبيريور او ايغال 0 و انفيريور او ايغال 0 في نفس الوقت هو 0. دونك اون ديدوير ولا كو a أس 2 ايغال 0 نستنتج ان a أس 2 كتساوي 0. بون رجع دابا لامبليكاسيون ديالي. عندنا a لو بويسونس 2 بليس b لو بويسونس 2 ايغال كومبيان 0. دونك باش نوصل لهاد الشيء هادي باش دونك هنا امبليك هادي شنو؟ امبليك كو a أس 2 ou bien a à la puissance 2 égale à 0 et a à la puissance 2 هذه جبناها منا عرفنا a à la puissance 2 a à la puissance 2 égale نشوفوا هذه اللي هي موان b أس 2. ها a أس 2 égale à 0 et a أس 2 égale à موان b. هذه qui implique que a أس 2 à la puissance 2 égale à 0 et غنعوض هنا هادي شحال صنع دونك حتى هي موان بي او بيان بي أس 2 حتى هي اش كتساوي 0. علاش؟ هادي كتساوي 0 نبدل غير هنا ونحيد الناقص هي 0 ناقص مضروبه في 0 هي 0. بون هادي
امبليك كو الا دخلت الجذر هنا، جذر 0 هو 0، الا درت الجذر هنا ها هي جذر ا اس 2 ايكال 0 اي غاسين كاري ديال بي اس 2 كتساوي 0. دونك يمبليك كو ا ايكال 0 اي بي او سي كتساوي 0 وصلنا ليها. المهم درنا ديمونستراسيون ديالنا باش نبينو بلي هذا، وحنا كنعرفوا راه نورمالمون ملي كيكون عدد زائد عدد كيساوي 0 سافو دير كو راهم بجوج خصهم يكون، يعني شنو هو العدد اللي نزيدو على عدد يساوي 0 وموجب؟ دونك هو 0. 0 بلس 0 هي اللي كتعطي 0. بون اذا من بعد ما اون مونطري كو a à la puissance 2 plus b à la puissance 2 égale à 0 implique que a égale à 0 et b égale à 0, qu'il que soit a et b appartiennent à r carré, aïe, des nombres réels. Nous la question numéro 2, je nous montre que quel que soit ou bien pour tout x et y appartiennent à r carré, x plus y plus 2 égale à 2 racine carré x plus 2 racine carré y implique les x كتساوي y كتساوي 1. سي بيان، على بركة الله نمسحو هادي نجاوبو على السؤال نيميرو 2 من بعد ما قلنا ديمونطري كو a carré plus b carré égale à 0 et qu'implique que a égale à 0 et b égale à 0. نمشيو دابا للديمونستراسيون اللي هي الثانية. on a x y ou bien pour tout x y appartiennent à r carré. نجيو لهنا on a x plus y plus 2 égale à 2 racine carré x plus 2 racine carré y. دابا خصنا نوصلوا لهاد النتيجه هادي امبليك كوا؟ امبليك رجعوا كلشي طرف واحد، امبليك كو اكس ونجيبو حداها موان 2 راسين كاري اكس بلس ايكغيك هادي، ونجيبو حداها موان 2 راسين ايكغيك وشاطط ليه هاد بلس 2، هادشي كامل ايكالا 0. سي بيان امبليك اكس موان 2 راسين كاري اكس، نجي لهاد واخد من بعد بلس y موان 2 راسين كاري y. شنو هي 2؟ إلا قلنا 2 هي 1 بلس 1 معروفة. بون نشدو هاد العدد رقم 2، هاد الزوج هادي ونفكوها هي 1 بلس 1 إيكالا 0. سي بون امبليك كو x موان 2 راسين كاري x ونحطو حدا هاد الواحد هذا بلس y موان 2 راسين كاري y بلس 1 égale à 0. إلا جينا هنا وخدينا بغينا نشوفو هادي x نورمالمون إلا بغيت نرجعها هي x راسين كاري x على بويسونس 2. لاحظ معايا راسين كاري x على بويسونس 2 هي x. مزيان موان 2 راسين كاري x بلس 1 على بويسونس 2 بلس هادي رجعها هي راسين كاري y على بويسونس 2. حتى راسين كاري y على بويسونس 2 عيطير الجذر مع الاس غتولي لنا هي y موان 2 راسين كاري y بلس 1 على بويسونس 2 باش نبينوها بكثر ايكالا 0. بون هادي كي امبليك الا جمعنا هادي غتعطينا هي متطابقه هامه اللي هي راسين كاري x موان زان توتو كاري بلس هادي اوسي شنو عندنا هي متطابقه هامه هي راسين كاري y موان زان توتو كاري. اش كتساوي هادي؟ 0. سي بيان، ها هي الله جاوبنا على السؤال الاخر. الا كان عدد اس 2 زائد عدد اس 2 كيساوي 0 il امبليك كو هذا كيساوي 0 اي هذا كيساوي 0. هادي شنو امبليك كو راسين كاري اكس موان زان ايكالا 0 اي racine carré y moins 1 égale à 0. C'est bien. Donc, هذه شنو كتامبليك؟ امبليك كو racine carré x كتساوي لنا égale à 1 et racine carré y égale à 1. مزيان. ولا درنا هنا أس 2 هنا أس 2 امبليك كو x égale à 1 et y égale à 1. لا درنا هنا أس 2 وهنا أس 2 غيطير الجذر غتبقى. وحنا دابا وصلنا ليها هادي كي امبليك شحال اكس كتساوي 1 وشحال ايكغيك كتساوي 1، يعني اكس كتساوي ايكغيك كتساوي 1 حيت بحال بحال. سي بيان. ودابا ها حنا اون لا مونطري كو x plus y plus 2 égale 2 racine carré x plus 2 racine carré y implique que x كتساوي 1 و y
كتساوي 1 أو نديروهم بهاد الكتابة إكس إيكالا إيكغيك إيكالا 1. كنتمنى تكون واضحة هاد ديمونستراسيون هادي. وننتقلوا كذلك تمرين آخر اللي خاص غير لي ديمونستراسيون.